العراق ما يصير له چاره الى يوم الدين. شوف هسه هذا العامري والمالكي وباقي ذولاك الاجراء الفروخ ومقتدى هذا الدايح الجايف. شوفوا كل ليلة خميس على جمعه روح الكربلاء والنجف، روح شوفوا الحسينيات، روح طب بيت مقتدى، طب بيت السيستاني، المرجعية مهدي الكربلائي جاي والصعفي. شوف واحد يضرب بالثاني، يسوون موطه واحد ضد جيفه، مجموعة جيفه الله وكيلكم، يسوون شغلات حتى الشياطين ما يسويها الله وكيلكم. هاي عائلة الصدر اصلها عائلة لبنانية ساقطه جايفه، كلهم يشتغلون بالقواد هناك. هذا دز ابن عمه سفير بريطانيا، هذا جرو دايح كان ينيش بلبنان، دزه سفير بريطانيا. هذا مقتدى وهذا العامل ذول حكم العراق. نحمد الله وشكر الله خلصنا جينا هنا لامريكا. امريكا المعمم اللي يقول امريكا بلاد كفر، طونا المال والامان والحرية والاحترام والحنان، لك عايشين ملوك هنا بامريكا. الله خلصنا. مجلس نواب فروخ، لك مجلس نواب انت نائب طبقاتك واحترامك وشخصية، طابين الفروخ والقحاب يجتمعون ويتعاركون ويهللون وشنو وجايفين الفروخ على ابوكم يابا. حتى هيك مجلس مناويج، وذاك المرجعية ما يعرف امه وابوه، ومقتدى هذا اليومية واحد يضرب بيه من الحماية خوات القهبول.